نحن نشاهد في الأيام الأخيرة إن هذه الحكومة الهندية التي المسمات BJP وRSS التي أتت بكثير من المخططات وبكثير من الدساتير التي لا توافق أي موافقة بالحكومة الديمقراطية وبدستور الهند. إنها أتت بدستور CAA، إنها أتت بالقانون ومشروع NRC وNPR. ولا شك إن هذه المشروعات وإن هذه المخططات لا تلائم ولا توافق بالمشروعات التي أعدها المسلمون والهندوكيون قبل هذه الحكومة الهندية الموجودة. ولما يقوم الطلاب الذين لديهم إلمام بالدستور الهندي ففي ذلك الوقت إن حكومة الهندية إنها لا تزال تشن على ذلك الطلاب وأولئك الرجال الذين يقومون ويدافعون عن الدساتير الهندية، فإنهم يهجمون عليهم. ولا سيما أنكم ترون في أرض دهلي أولئك الطلاب الذين يتعلمون في الجامعة الإسلامية، أولئك الطلاب الذين يتعلمون بكلية الإجراء، أولئك الطلاب الذين يتعلمون في كلية JNU يعني جواهرلال نهرو، فإنهم يدافعون عن دستور الهند، وإنهم يقومون لمواجهة أولئك الأعداء الذين يشبهون صورة الدساتير الهندية. فأولئك الشرطة الهندية إنهم يشنون ويغيرون على أولئك الطلاب، إنهم يطلقون الرصاص، إنهم يطلقون الصاروخ على أولئك الطلاب. فإنني أنتقد مثل حكومة هذه الهند أن تصرفوا أنظاركم مثل هذا الدستور الذي قد قدمتموها. فيا أيها الناس، وإنني أخاطب بهذه الصورة التي تعد أخاطب